فاضية. أنا كان عجل بالهبل. رأيك ايه في الامتحان؟ حسبي الله ونعم الوكيل. مش في الامتحان فين؟ ليه؟ ايه اللي ليه؟ عمال احل من الفجر تمام والدنيا زبادي خلاط. ممكن اخش تمام زي ما كنت بقول لك كده. الواحد عمال يحل من الفجر ومذاكر والدنيا زبادي خلاط وما شاء الله. يلا بقى نخش نسمي الله ونحل. طلعت قدام الورق. تمام. اركب الميكروباص. حل الاسئله كلها من اولها لاخرها هرجع لي. بس يا رب اجيب نص الدرجه بتاعه الميدترم ونعوض في الفاينل. والاورال. اورال بي. لا الاورال مين؟ هنمتحنه مش عارف الصراحه. نمتحن ورق ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. هو يعني ما نبلعش. حصل خير. رايك ايه في الامتحان؟ سكيبيدي ريزلر جيات. اعمل يا صاحبي حلقة او ريلز عن جس تجيب كام. ما كنت عايز اعملها والله بس فكست. فانا على الله مش عارف اجيب كام. هجيب النص. هجيب النص. تعال انت عملت ايه في الامتحان؟ هجيب النص. هجيب النص اكيد. طب لو جبت اكتر؟ طب لو جبت اقل؟ رايك ايه في الامتحان؟ الطب ما حلتش حاجه. يعني متوقع تجيب كام؟ هو من كام؟ 20 بس هيقسموا على 10 بعد كده. والله انا هعتبره من 10 هجيب 2 من 10. 2 من 10. تاني مادة كمان فيزياء خلصناها ونروح عشان نصحى على الاي دي دلوقتي. نروح عشان اصحى الاي دي البيج بوس. حرفيا البيج بوس اللي بتشيل الناس. فالله المستعان بقى. كنت عايز اتكلم في خاطرة كده جيت على دماغي. اولا انا مش عارف حوار الناس اللي بتعمل فلوجز وكده ازاي بيكونوا ماشيين وماسكين الموبايل زي ما انا ماسك كده ويتكلموا. يعني انا مش عارف بالنسبه لهم دي حاجه عاديه. يعني مثلا يمكن عشان مش بشوف ناس غيري بتعمل كده مثلا او بحس منظر غريب كده وحد ماشي في الشارع وبيصور نفسه بيتكلم يعني. وزي ما كنت بقول اللي هو انا مش عارف ازاي يعني مثلا يمسكوا الموبايل كده ويمشوا في الشارع ويكونوا بيبصوا الموبايل وبيتكلموا عادي بالنسبه لهم يعني. مش عارف هي بالنسبه لي لسه مش حاجه سهله او يمكن لان الطبيعي يعني مش بنشوف ناس ماشيه في الشارع بتعمل كده مثلا. فبالنسبه لها الشيء ده غريب وبرضه مجرد ان انا قاعد بكلم موبايل كده فده برضه بالنسبه لي شيء غريب. مش عارف ده مثلا زي ما بيقولوا بارت اوف ذا جوب اللي هو جزء من اللي انت عايز تعمله ده ان انت لازم تتغاضى الافكار دي اللي هو مثلا تتعود ان انت تتكلم قدام كاميرا. تتعود مثلا لو انت ماشي يعني ما يفرقش معاك مثلا الناس هتبص لك ازاي او كده. يلا اعتقد انها مره في مره هتعود يعني بالنسبه لي ان انا اقوم على طول ماسك الموبايل ورافعه واتكلم كده عادي يعني. بس بالتعود. فانا اصلا كانت الخطيره يعني اللي عايز اتكلم فيها فكره اللي هو الميد ترم مثلا لما تيجي انت واصحابك مثلا تقول مين مذاكر مين مش مذاكر مش عارف ايه وكده. فكره المذاكره دي اللي هو او مين مذاكر ومين مش مذاكر دي بتختلف من شخص لتاني. يعني تختلف انت مثلا معرف كلمه المذاكره دي ايه. يعني بالنسبه لي مثلا المذاكره هعمل مثلا حد بالنسبه له المذاكره ان هو يذاكر يسمع فيديوهات الشرح ويقرا البي دي اف ويحل الاسئله ويحل امتحانات ومش عارف ايه كده. فده واحد بالنسبه له كده لو خلص كل الحاجات دي يبقى هو كده ذاكر. واحد تاني بالنسبه له مجرد ما يقرا البي دي اف هيفهم خلاص كده هو بالنسبه له ذاكر. واحد تاني بالنسبه له لا هو ولا هيعمل كده ولا كده هو هيفهم من حل الاسئله على طول مثلا. فانا شايفها اللي هو يعني لما انت مثلا تسال واحد صاحبك انت مذاكر ولا لا هو ممكن يقول لك لا. انت بالنسبه لك مثلا فتحت البي دي اف بس وهو شاف فيديوهات بس ما لحقش يحل اسئله مثلا. بس شاف فيديوهات وضيع فيها وقت كتير واجتهد فيها وكده. فهو لما تساله انت ذاكرت هيقول لك لا لان هو بالنسبه له كان ناقصه ان هو يحل بقى اسئله مثلا. لما هو تساله امال انت عملت ايه يعني انت تقوم ساله امال انت عملت ايه. فيقول لك شفت فيديوهات فتقول له ايه ده طب ما انت كده ذاكرت. بس هو في الحقيقه عنده ما ذاكرش. انت بالنسبه لك دي كده فوق المذاكره لان انت مذاكره قراءه بي دي اف بس. فهي بحسها يعني اختلاف تعريف او فبالنسبه لي بشوفها اختلاف تعريف اللي هو يعني انت ما ينفعش مثلا تقوم شايف كده تقوم قايل له يا دحيح ومش عارف ايه. طب ما هو بالنسبه له هو ما خلصش اصلا مذاكره انت كده بتقول له يا دحيح وهو ما خلصش مذاكره طب ايه ده فهي بتختلف من شخص لاخر يعني.
وده بسبب ان احنا بشر، حرفيا ان احنا بشر. كل بني ادم بيفهم ليه سرعه معينه مثلا في الفهم. انت مثلا ممكن تشوف حاجه اول ما تشوفها تفهمها، واحد تاني لازم يكتبها، مش عارف ايه. انا بالنسبه لي مثلا انا ما بعرفش احفظ على طول، لازم اقعد اكتب كذا مره. ساعات مثلا ايه فجاه حفظت على طول. فهي مش ثابته، مش حاجه ثابته علشان نقارن كلنا عليها. واصلا فكره ان حد يقول لي انت دحيح ومش عارف ايه، يعني انا عايز افهم حاجه دلوقتي. اي حد بيكون داخل الكليه بيكون داخل عشان يتعلم، عشان يدرس. طب ما اما حد بيذاكر ويتعلم ويدرس ويكون داخل جاهز للامتحان، ده المفروض الصح. ليه لما بيبقى ده الصح بيتعمل تلاقي حد بيقول لك يا دحيح؟ طب ما هو ده الصح. يعني انت اللي المفروض تعمل كده. هل انا بس اللي بحس كده، او انا بس اللي شايف الفكره دي غلط، او حاجه ان في حاجه غلط في الموضوع، ولا هو فعلا في حاجه غلط في الموضوع؟ يعني انت وكانك انت بتعمل الصح فتتشاف غريب. طب ما هو ده الصح. طب انت ليه غريب؟ طب ما هو ده الصح. مش عارف بقى. فهي دي الفكره يعني اصلا اللي كنت عايز اقولها وانا مروح. في افكار كتير عايز اقولها الصراحه يعني، بس اولا حاجتين. يعني موبايل مساحته لا تدعم، وعايز الحق انام على ان التركيز في الضياع يعني. رايح اركب ونمتش، وفي الاخر الاسئله ما بتتحلش. مش عارف اقول كلام. ما نمتش ان شاء الله تعدي على خير. يعني انا يا رب يجيب اسئله سهله، ما يجيب لناش تكامل ساينس وكوساين والحاجات الغريبه العجيبه دي. خير. دفعت فلوس عبد الله. تعمل ايه في الاجازه؟ اول حاجه اعملها هنام، غير اه كده مش هعمل اي حاجه، بس ممكن العب شويه يعني. شعبان بتعمل ايه في الاجازه؟ في الاجازه اه والله بفكر يعني انام. برضه ما هو كله عايز ينام يا جدعان. كله عايز ينام. لان انا محدش بينام. محتاج انام. انا مراكم عليا نوم بقالي 7 سنين. اه انا كده حضرت دكتوراه في تعال هنا تعال. لا اطول. تعال هنا. ولا تعمل ايه في الاجازه؟ والله ده اجازه اصلا. اه في العيد على الاقل نام. هتنام برضه؟ ما طلع يجروا. واشوف اي لعبه العبها. بس طلع يجروا. يلا يلا نجري. تعمل ايه في الاجازه؟ هو كله هينام يا جدعان بقى. فين السيلف امبروفمنت وتطوير الذات؟ فين؟ الكلام دوت بعد رمضان يا حماده. لا طب ما خلاص رمضان النهارده. يعني في العيد نسيت هتعمل ايه؟ البرمجه. بقول لك في العيد. ده العيد يا باشا. ايوه في العيد هتعمل ايه؟ هنام. ده العيد. تعال انت هنا. لا تعمل، انا سالتك هتعمل ايه في الاجازه؟ رد طيب. رد. طب انت هتعمل ايه في الاجازه؟ رد يا عم. تعال هنا. احمد عم اصبر. بقيت المفكر عشان اقول لك.